صباح النور، كصبحتوا؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وصباحكم مبروك وصباحكم تفاؤل وصباحكم امل. نتمنى يكون هذا الصباح من احسن الصباحات اللي غدوزو. عرفتي احسن حاجة هي تفيقي في كل صباح وانتي عندك واحد الامل بان هذا الصباح غادي يدوز احسن من الصباح اللي قبل منه، ولا النهار كامل هذا النهار غادي يدوز احسن من النهار اللي قبل منه. والله كتعطي راسك واحد الطاقة باش ديري شحال من حاجة وانتي عارفه بلا هذا النهار زوين وفيه شحال من حاجة. ملي كتدخلي هادشي لعقلك سبحان الله ما عرفتش ديك النيت داك النهار كيدوز زوين وكيعطيك الله واحد الطاقة. انت كتحفزي راسك براسك، يعني ما تسنايش شي حد اللي يجي ويقول لك هذا النهار زوين، انت يا زوينة، انت يا دايرة، انت كملي. انت خاصك تحفزي راسك براسك باش تكملي. الا ما حفزتيش راسك صعيب تكملي في هاد الضغوطات اللي عندنا ديال الحياة وشحال من حاجة. المهم صباح الخير، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في vlog جديد وفيديو جديد. المهم نوض دابا نقاد فطوري، عرفتي تشهيت المسمن. المهم نوض نقاد فطوري، نسخن واحد المسمنات عندي ونفطر وانا معاكم. ها هو فطوري اليوم، كاس ديال اتاي وجوج مسمنات. ماشي هي مسمن، ما فيه حتى حاجة، هي مسمن واتاي. ايوا انا نفطر ونرجع لكم. الزين فاق، الكبيده فاق، صباح النور، كصبحتي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي السيونات يا اختي. نمشي نوجد فطور الكبيده ونبدل ليه. دابا جيت نبدل الراكان les couches وبغيت نشارك معاكم. ماما ماما وبغيت نشارك معاكم هاد بيبونتين هادي. هي المهم راه سالات، خصني نعاود ناخذها، بقى فيها غير شوية. من احسن les crèmes de change هي هاد. تخيلوا عرفتوا منين وليت كنديرها عمرو ما طاب ليا كاع. المهم زوينة، غير هي خص على كل تبديله ديريها. و les couches اللي كندير حاليا هما كالا، يعني جربت تقريبا كاع les couches. اجا ماماش جربت كل شيء، بومبيرس الاخرى، دلع، هوغيز، ديك دودوت، شنو اخر، هذيك جيلي ايويلي ولا ما عرفت سميتها، ياس كاملين. واخا ديك جيلي ايويلي كلشي تيشكرها، ما عرفتش علاش انا ما عجبتنيش. المهم كاينه هذه اللي عجبتني، وكاينه هوغيز، وكاينه ديك دودوت، ولكن تقريبا انا جاوني تقريبا بحال. انا علاش عجبتني كالان زوينة، ما المهم ما كيطيبش منين وليت كنديرها ليه. زائد هذه المهم هاد سميتو كالان وفقاتو ليا. وكاينه ديك دودوت حتى هي زوينة، ولكن بالنسبة للثمن هذه رخيصة وزوينه. ايوا صافي. المهم قلت غنشارك معاكم هادشي حيت كاينين شي بنات كيسولوا على les couches و crème de change وهادي، قلت نشاركهم معاكم. انا دابا خارجه عيط ليا ال livreur على حساب شي خوامي كنت خديتهم جايبهم ليا. ايوا صافي نمشي ناخذهم من عنده ونرجع نوريهم لكم. ها هما الخوامي اللي قلت لكم جبتهم. ها هما تيجيو فيها جوج. المهم حيت نركبهم ان شاء الله ونوريهم لكم. بعدا انا عجبوني توب مبرة غلاض ما يدخلوش الضوء. ايوا صافي المهم حتى نركبهم ان شاء الله ونوريهم لكم. عرفتوا يلاه دخلت ياك مشيت جبت دوك الخوامي اللي وريتكم، حطيتهم بدلت حوايجي وانا نتفكر بلا شحال من حاجة خاصاني. كنت عواله دايرة في بالي بلا غاد نجيبها معايا ونسيتها، والمشكلة دزت من نفس البلاصة اللي غاد نتقدى منها. المهم دزت من نفس البلاصة اللي غادي نتقدى منها وما خديت والو. عرفتي اللي عندو الوليدات والله ما يصور شي حاجة. المهم دزت من نفس البلاصة ونسيت ما تقديتش. يلا ساني غادي نعاود نلبس واخا راك. يلا دابا ساني غادي. نعاود نبدل وغاد نعاود نخرج ونمشي ناخذ داكشي اللي خاصني. عرفتو تخيلوا راه كان مبقاش ينعس هادي دابا 3 ايام، ما كينعس ليا حتى ل5 الصباح وكيفيق مع 10. عرفتو راه 3 ايام ما نعستش والله، صافي عييت. عرفت اشنو اللي اليوم خلاني بحال هكا؟ المهم موقظه شويه، هو شاربه Red Bull ورا الفطور، شربت Red Bull صافي هي اللي نفعتني، راه ما يمكنش. المهم ما عرفتش مالو، ما عرفتش مناش والله. عرفتو عييت حتى من الماكله، ما كيبقاش تياكل ليا بزاف كاع. بحال دابا ما بغى يفطر كاع حتى حاجه. اشنو كلا؟ صوت لي Cerelac، Cerelac شوية باش فطر وصافي صافي، وشوية الحليب. ما بقاش كيفطر، النعاس ما بقاش ينعس. المهم ما عرفتش مناش. المهم ما علينا، غادي نمشي دابا، غادي نمشي نتقدى اللي خاص ونرجع. صافي عاودت لبست غير جلابه باش نمشي دغيا نجيب التقديه اللي خاصاني ونرجع. صافي انا عاد دخلت تقديت السلعه، تقديت les couches، اتاي، الزيت، المهم معطر، دوك الاساسيات اللي خاصين. وعرفتوا علاش واخده هاد Red Bull؟ حيت صافي ما بقيتش كنعس مع ولدي الليل كله هو فايق حتى كتوصل داك 5 الصباح عاد هو كينعس. انا خصني نمشي نخدم، صافي هي اللي ولات كتنفعني معاه، على الاقل كتعطيني واحد شوية الطاقة باش نقدر نكمل النهار، sinon ما غاديش نقدر نكمل النهار هكاك. ايوا صافي، المهم يلاه جبتها دابا، انا غادي نستفها، ندير كل حاجة في بلاصتها ونرجع لكم. البنات بغيت نشارك معكم هاد اتاي هذا ديال fleur d'oranger. هذا خديتو قبيلة تقديتو، عمرت به اتاي. عرفتو كنت اصلا انا كنت ناخذ شحال هادي، كاين هو وكاين ديال الزعتر. المهم كنت مرة كناخذ هذا مرة هذا، كان زوين. عرفتو دابا عمرت به اتاي ما فيه ما يتشرب. عرفتو المذاق ديالو كي داير؟ عرفتو داك معطر جو ديال fleur d'oranger بحال هكاك داير، بحال شديتي هذا اتاي رقدتيه في Sanicroix وداروه في الباكيه وباعوه بحال هكاك. عرفتي بحال فاش بدا البراد كيتشحر ريحه Sanicroix طالعه، راه ما يمكنش. المهم بغيت نشاركو معكم باش شي وحده بغات تاخذ ولا شي حاجة دير ناقص بلا ما تاخذو. ما فهمتش ولا كلشي كيزوروا فيه، كلشي تيخربقوا فيه. المهم ما علينا، ما تاخذوش هاد اتاي هذا، غير اتاي مرقدينو في بحال Sanicroix وحاطينو صافي. ايوا صافي، المهم هنايا غادي نسالي معكم الفيديو. تهلاو ليا في ريوسكم وبوسه كبيرة لكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye.